combinaison linéaire ديال مثلًا QR ديال QR Q Q fois A زائد R fois C. هادو الصراحة هاد الكسبات اللي كاينين هنا ما كنظنش أنهم كيهمو هاد التمرين، ما عرفتش غيكونوا كيهضروا على شي حاجة أخرى لحقاش ما عندهم حتى شي علاقة ألفا وبيتا وكاع ما درناهمش، أولا هُما بينوها أنها libre باش يبينوا أنه c'est une base. يقدروا إلا كانوا داروا أنها libre الله أعلم. هُما داروا ألفا fois 1 زائد بيتا fois X زائد gamma fois X au carré égale à 0 وبداو كيحلّوا زعما باش يبينوها أنها libre je sais pas. alors حنا عاد نبينوها est une famille libre. Quel que soit lambda 1 lambda 2 appartenant à R. واش إلا درنا lambda 1 fois Q زائد lambda 2 fois R أساتنا égal à 0 زعما حنا باغيين نوصلوا أن lambda 1 égal à lambda 2 égal à 0 دونك هادي بعدا هاد الكسبة هادي اللي قلت لكم أنها هنا كاينة Q fois A زائد R fois C. يعني فحال دوك لي لامدا ديالنا هما A و C فهمتوني، يعني لي فيكتور اللي كيكونستيتيو هادشي زعما لا فامي ديالنا اللي كنقراوها هما هادو x أس 3 ناقص 9 x au carré و x ناقص 1. دونك باش نبينو أنها libre أن مثلًا هاد لا فامي اللي فيها هذا وهذا أنها libre خصنا نقلبو على واحد خصنا نشوفو واش زعما quel que soit lambda 1 و lambda 2 إلا ضربناهم في داك لي فيكتور ديالنا وقلنا كيساويو 0 دونك lambda 1 خصها تكون كتساوي lambda 2 خصها تكون كتساوي 0 et donc lambda 1 في الفيكتور الأول مثلًا هو polynôme ولكن نقولوا زعما غا كوم نعيطوا ليه صافي واخا lambda 1 في البولينوم الأول زائد lambda 2 في البولينوم الثاني égal à 0 نشرنا لي lambda 1 x كوب ناقص 9 lambda 2 x carré زائد lambda 2 x ناقص lambda 2 égal à 0. أيوا حنا ديجا x moins 1 donc la famille QR est une base de F. كيفاش داروا ملي كتكون عندنا اون somme ديال المهم إلا كنتو تعقلوا ملي كنا كنقولوا إلا كانت مثلا A زائد B زائد C مثلا أولا AX زائد BX زائد CX وهي AX au carré زائد BX زائد C égal à 0 ودوك لي X différents de 0 يعني شنو غادي يكون كيساوي 0 هادوك اللي لاصقين واخا دونك هنا توضح أن فحال كنقولوا lambda 1 x كوب ناقص lambda 1 9 x au carré égal à 0 نخدمو بهادي بلا ما نشرو حنا كاع lambda 1 فاكتور ديال x كوب ناقص 9 x au carré égal à 0 et lambda 2 فاكتور ديال x ناقص 1 égal à 0 دونك باش كنجبدو lambda 1 و lambda 2 هادي ديجا différent de 0 كنديوها لداك الجي كتولي لنا lambda 1 égal à 0 lambda 2 égal à 0 دونك لقاوها أنها libre donc c'est une base. هي صراحة ما بايناش صراحة كيفاش داروا ليها ولكن إلا كنتو تعقلوا على واحد اللعيبة كنا كنخدموها العام الفايت كنا كنقولوا إلا كان واحد لا somme ديال دي produits égal à 0 دونك chaque produit فيهم غادي يكون كيساوي 0 إلا كان polynôme دونك راه A B C هاديك par définition ديال لي polynôme حقاش polynôme ملي كنهضروا على داك x راه ماشي زعما بالضرورة يكون كيساوي 0. d'accord donc صافي بينوا que c'est une base وعطاونا لا famille génératrice كيفاش كتكتب هادي x égale à 0 x égale à 1 par exemple شنو هادي x égale à 0 هادي x égale à 0 x égale à 1 في الأول pour x égale à 0 واخا pour x égale à 0 راه
هادشي هذا كامل غادي يمشي لحقاش لاصق مع x غتبقى لينا moins lambda 2 égale à 0 pour x égale à 1 غتبقى لنا هنا لامدا 1 ناقص 9 لامدا 1 هي 8 لامدا 1 زائد لامدا 2 ناقص لامدا 2 كيمشيو وكتبقى لنا 8 لامدا 1 إيكال 0 دونك لامدا 1 إيكال 0 سي سا. درنا التعويض ça marche خرجت ولكن حنا ديجا كنعرفو في اون سوم ديال في واحد البولينوم إلا كان ان بولينوم إيكال 0 دونك شاك فاكتور فيه راه إيكال 0 يعني كل ترم على حدة كل ترم بوحديتو راه إيكال 0 داكشي باش إلا قلنا ax plus bx égale à 0 ax carré plus bx égale à 0 donc ax au carré égale à 0 et bx égale à 0 هي هاديك حتى داك ديال سميتها حتى هي خرجاتنا ديال التعويض حتى هي خرجاتنا et donc فين كنا l'exercice سو كيبان لكم الدراري donc soit f un sous-ensemble de R cube défini par ça هو l'ensemble des polynômes tels que P de 1 égale à P de 2 égale à P de 3 égale à 0. Alors R3 ديال X c'est le R espace vectoriel des polynômes de degré inférieur ou égal à 3 ça fait c'est normal واضحة. On considère les vecteurs P1, P2 si كيسميوهم vecteurs واخا ils sont des polynômes كيسميوهم vecteurs P1, P2, P3 et P4 de R3X défini par عطينا P1 ou P2 montre que F est un sous-espace vectoriel. Alors باش نديمونطريو F sous-espace vectoriel نفس سميتهم نفس لا بروسيدور غنبينو أن F راه différent du vide يعني أصلا polynôme 0 راه P de 1 égale à P de 2 égale à P de 3 égale à 0 polynôme nul وعاوتاني خصنا نبينو الشرط الثاني إلا خدينا ان P1 و ان P2 من F خصنا و ألفا من K ديالنا خصنا P1 زائد ألفا فوا P2 حتى هو يكون appartenant à F نفس لي تيرم كيتعاودو دونك هي 0 حنا درنا ليها vérification قبيلة. Alors soit P et Q appartenant à F et alpha appartenant à R الكور ديالنا داك K ديالنا خدينا هو R في هاد l'exercice دونك إلا درنا alpha P plus Q alpha P plus Q يعني في البداية يعني إلا عوضنا pour داك حقاش P راه P de X Q راه Q de X دونك alpha P1 زائد Q1 خاصها تكون كتساوي 0 و alpha P2 على حسب الشروط ديال هاد الإف اللي عندنا P1 كتساوي 0 و P2 كتساوي 0 و P3 كتساوي 0 داكشي اللي غادي نديرو هنا دونك إلا خدينا P و Q من F دونك P1 راه كتساوي 0 Q1 كتساوي 0 P2 كتساوي 0 وهي غادا دونك alpha P1 plus Q1 égale à 0 alpha P2 plus Q2 égale à 0 alpha P3 plus Q3 égale à 0 donc ce qui implique que F est un sous-espace vectoriel. كيفاش بعدا هاد القضية هاد P شناهي العلاقة اللي كاينة P1 égale à P2 égale à P3 égale à 0 راه ضربتي alpha P غادي تخرج ديك alpha P1 égale à alpha P2 égale à alpha P3 égale à 0 ça reste زعما نفس الحاجة و Q شنو العلاقة ديالو شنو زعما بيناتهم Q de 1 égale à Q de 2 égale à Q de 3 égale à 0 دونك ملي كتجمع دوك لي تيرم جمع alpha P1 مع Q de 1 و alpha P de 2 مع Q